تمام جدا. طيب دلوقتي كده اللي احنا عرفناه، دلوقتي كده خلاص وصلنا التي بلوك ديت. آه، وهي بتاعه الداخل بتاع الباتري. داخل الباتري هنا عايزين بس نسمي ديت ان هي 9 فولت او 9 في، زي اللي مكتوبين كلهم. يبقى اذا دلوقتي ال 9 في ديت مع ال 9 في ديت مع ال 9 في اللي هناك في اخر بلد المسلمين دي، كلهم مع بعض متصلين مع بعض. طيب دلوقتي فاضلنا حاجه مهمه جدا، ان احنا نسمي الحاجات اللي عندنا الاسامي متشابهه. يعني يو 2 ديت مثلا ممكن نسميها 7805. جي 1 دي ممكن نسميه مثلا ام سي ال ار. الار 1 دي ممكن نسميها مثلا ار ام سي ال ار. طيب انا بسمي ليه؟ عشان خاطر وانا شغال في البي سي بي ابقى عارف اسامي الحاجات. نسميها مايكرو، خلاص عرفتها. طيب ده كده اسميه مثلا اس دبليو عشان اعرف ان هو سويتش. طب الار 2 دي اسميها مثلا هنا ار اس دبليو. تمام، بس اوكي. مثلا دي كده اسميها مثلا ار كيو مثلا، على اساس ان هي ار كيو 1 مثلا، على اساس ان الترانزستور اللي مسميه كيو 1. دي اسميها سبيكر. كده زي الفل. كده دلوقتي نقدر ندوس كده وندوس، بيقول لي انا هعمل سيف، اقول له اتفضل اعمل سيف زي ما انت عايز. تبتدي تخش على البي سي بي دلوقتي. خلاص هننزل دلوقتي الكومبوننت بسرعه جدا هننزل الكومبوننت بقى. بس هنبدا بالمايكرو كنترولر كده في النص. مثلا بعد كده ايه اللي مع المايكرو كنترولر؟ اما نحب ننزل حاجه ممكن ننزل الحاجات اللي ايه اللي احنا عارفين بتوصل فين بالظبط يعني، او اللي هي الاساسيه بتاعه المايكرو. اخلص من حاجه حاجه تبع المايكرو يعني. فمثلا ننزل الكريستال. طبعا مثلا هنا مع مثلا السي 1 والسي 2 بتوعها اللي هي المكثفات بتاعتها، نحطهم مثلا ورا الكريستال. آم، بعد كده تبتدي تحط مثلا الميموري كلير السويتش بتاعها. هو السويتش على فكره بينزل على قد التي بلوك دي، يعني تحس ان هي كبيره شويه على قد الروزيتا، لا هو بينزل على قدها بالظبط. آه، بقى كده في عندنا المقاومه بتاعته، نحطها برضو في مكانها بس إن هي شكل لطيف يعني. آم، دي ار كيو. هنا واضح ان دي البن بتاعه ال اللي هيركب فيها المكثف يعني. سوري، اللي هيركب فيها اسمها ايه الساوندر او السماعة. هنقول هنا اي جي 4. ده حاجة ما اتسمتش، تعال نرجع نبص عليها. اي جي 4 ده جي 4. اه دي الباور انبوت ما اتسمتش، نسميها باور. شفتوا؟ ده كده ميزة الاسم. يعني احنا دلوقتي مثلا هي اسمها جي 4، انا ما كنتش عارف ان هي اسمها جي 4 لان الباور اسمه جي 4. احنا ممكن نخلي الباور يتحط من هنا مثلا، تبقى الروزيتا مثلا باصة كده في الجنب مثلا كده. وطبعا تبقى عارف بقى ان اتنين دي هي البوزيتيف وواحد هي النيجاتيف. عرفت منين؟ عرفت من هنا ان اتنين متوصلة مع ال9 فولت وواحد متوصلة مع الجراوند. طيب ها، بعد كده نحط الريجليتور. ممكن نقلبه كده عشان لو حبينا نركب مثلا هيت سينك او حاجة يبقى لبره. زي بي سي بي بسيطة جدا، مش اي حاجة خالص. ممكن حتى نحط دي هنا، او ممكن نحطها فوق هنا خالص جنبي مثلا هنا عادي. تبتدي تحط الحاجه بقى يعني ايه، نظم شكل حاجه شكل حاجه هندسي. عشان انت مثلا عامل بي سي بي بالكمبيوتر يعني، فانت ايه لما تقول لحد عاملها بالكمبيوتر فهيبص على الشكل بتاعها يعني لازم يحس ان هي معموله بالكمبيوتر. آه بقى كده نحط السبيكر نفسه. ممكن نخلي الطرفين بتوعه مثلا هنا بحيث ان هي مثلا تركب هنا في الاتجاه ده مثلا كده مثلا. وفاضل السويتش التاني ممكن نحطه هنا مثلا. نبتدي نعمل هنا الديزاين رول مانجر، نت كلاسز. وهصغر الخط شوية عشان نعرف نشتغل براحتنا. باور والسيجنال برضو نفس الكلام. الباور طبعا اللي هي الفي سي والجراوند، اما السيجنال هي ما بين الكومبوننت وبعض. طيب انا هخلي البروتوس هو اللي يوصل عشان اختصارا دلوقتي يعني عشان ما اطولش عليكم. ومع نفسه بيقعد يعمل ترايلز كده لحد ما يوصل لك للاخر خالص التوصيلات النهائية. ما فضلش بس غير دي مش متوصلة. طيب طب دي نخلص منها ازاي؟ دلوقتي عندنا مشكلة نعمل ايه؟
كل اللي هنعمله هنجيب هنا نعمل بريدج صغير. طبعا ده مش ده الحل الامثل طبعا يعني، ده انا بس بعمل حل كده كروكي عشان خاطر ايه نبقى اسمنا خلصنا البي سي بي يعني. طبعا لكن بورد بسيطه زي دي ما تستاهلش يكون فيها اي كوبري خالص. يمكن حتى لو نلاحظ كده لو ركزنا شويه ممكن نشيل الكوبري ده اصلا، سوري، نشيل الواير ده خالص. ممكن نوصل احنا الكوبري ده من جوه. انسان اذكى من البروتوس يعني. وممكن توصل دي من بره. لو حد فيكم يعرف لعبه فلو بتاعه الاندرويد، لو هو بيوصل بايده هيبقى كانه بيلعب لعبه فلو دي بالظبط. طيب خلاص وصلنا ديت. ممكن بعد كده نبتدي نعمل بورد ايدج، يعني حدود للبورد يعني مثلا، عشان لو عايزين نعرف حدود البورد فين فممكن نعملها بورد ايدج قد كده مثلا. بس كده السبيكر يوصل بالطرفين دول بقى، يوصل زي ما يوصل يعني. ممكن مثلا نزود مساحة في البورد مثلا لو احنا عايزين نركب السبيكر او السماعة ممكن نوصلها فيه، ممكن نزود لها مساحة زيادة مثلا. عايز مثلا السبيكر يتحط هنا ممكن تقيس لها حتى كمان ابعاد يعني ودايمنشنز، وتبتدي ترسم لها الدايمنشنز بتاعتها عن طريق الدايمنشنز مود مثلا. تشوف مثلا والله هي عرضها مش عارف قد كذا كام مثلا مليمتر 31 مثلا، وطولها مش عارف قد كذا، وبالتالي تقدر تحطها عندك في البورد بتاعتك يعني. بس خلاص. ومثلا عايز بقى تلون التلوينات عشان مثلا لو في تلوين بالنحاس او كده النحاس، فممكن تدوس هنا كده تعملها زي ما عملناها دلوقتي. كده احنا لونا البورد، والبورد زي الفل 100 فل 10. عايز اشوف شكلها النهائي يعني ممكن يبقى عامل ازاي، ندوس 3D visualization يطلع لك شكل البورد النهائي بتاعك. ده كده كان كلام سريع جدا عن الساوند. خدنا في ايه بالظبط. طبعا انا حاسس ان انا حتى انا بشرح مش كويس جدا، انا حتى والله التحضير ما كانش قوي جدا يعني. خدنا في ايه بالظبط. عرفنا اول حاجه ايه هو السبيكر ده عباره عن ايه. بعد كده عرفنا البيزك اوبريشن بتاع السبيكر بيشتغل ازاي. بعد كده عرفنا ازاي نوصله بالمايكرو. بعد كده عرفنا اللايبراري بتاعته. بعد كده ازاي نكتب بروجرام بسيط. بعد كده ازاي نعمل ريل بورد. لو في اي استفسارات او اي اسئله يا ريت تسالوا على الفيسبوك بيج او في الكومنتس تحت الفيديو. يا ريت بس تعملوا لايك للفيسبوك بيج، هتلاقوا اللينك بتاعها تحت الفيديو. برضو يا ريت تعملوا لايك او سبسكرايب يعني لصفحه او للشانل بتاعه اليوتيوب. وان شاء الله باذن الله هيبقى الدرس الجاي هيكون عن ال LCD. وان شاء الله يكون بمستوى افضل من ده شويه يعني. وباذن الله ما ننقطعش عن بعض خالص بقى باذن الله يعني. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وقبل ما انسى اسالكم جميعا الدعاء لاهل غزه يعني واهلنا المظلومين في كل مكان يعني ان شاء الله. السلام عليكم.